إماراتي إماراتي طيور الجنة ولأول مرة في الإمارات. تنظم الإدارة العامة لمراكز الأطفال والفتيات بالشارقة حفلين فنيين كبيرين لفريق طيور الجنة بمشاركة نجوم طيور الجنة: الوليد مقداد، المعتصم بالله مقداد، رغد الوزان، ديما بشار، لين الصعيدي، جنى مقداد، أهلا وسهلا، أنا جانا مرحبتين، أسامة النسعى، شانو الصاحب ساحب، يبقى تختار لك صاحب، محمد بشار، لا تنسى أبدا ذكر الله، الله الله الله، عمر الصعيدي، سمعت بقلبي نداء وشوقي لها الهبيدة، مصطفى العزاوي، كانت سارة فيها الحارة عم تمشي صوب الدكان، أشرف يوسف، يا طيبة نورك باد وسحرنا الجو الهادي. إبراهيم السيلاوي، جمهور رائع مع فريق طيور الجنة. عمو خالد، قول له مو هون، يا بابا تليفون، قول له مو هون. وذلك في تمام الساعة 7 من مساء يومي الخميس والجمعة 4 و5 فبراير 2010 في مركز إكسبو الشارقة. تباع التذاكر في الأماكن التالية: وهذه دمية صلاة النبي، يا أبو ظبي، وهذه دمية صلاة النبي، بلا بالغني لها وارحبي ومن نخيل السلام. للاستفسار يا حظك إذا تجي للشرقة وعجمل نورها يمحى الدجال.